حامضه حماضت قضية فيها اختي حبيبي سعديديس، وانتم غادي المغرب وسيري شوفي المحامي وطقطق وداك الشيء. قالت لك اختي تعتذر، قالت mon bébé d'amour على قبل امي حتى هي والفقصه والعواشر وطقطق وداك الشيء. قلت لهم bébé ها هو حدايا. قلت ليه وانا نقول لها je vais lui demander des excuses. Qu'est-ce que tu m'as dit, mon bébé? Ni une excuse, ni rien du tout. قال لي ما تسمحيش في حقك وقولي اللي عجبك وعاش الملك mon bébé d'amour. المهم وصلوا ليها ال message، قولوا ليها انا يا اختي بغيت نعتذر، انا اللي ظالمه، ظلمت راسي. Mon bébé d'amour قال لك ما كاين لا حتى ولا هذا اختي، هذا منه انت الوطنية وانا عاش الملك وطقطق وداك الشيء. سيري اختي غدا سيري المحكمة عاوتاني بديك classeur وسيري وهذيك اختي والله يرحم ميمتك، وانا ما عيطتش، الله يرحمها الله يخلي لك وليداتك وطقطق وداك الشيء وطقطق اختي وداك الشيء. راه بقيت عارفه ما نقول. انت هذا قال لك والو ما ديرش. انا دابا اختي غنقول لك اختي وصلوا عليها وغدا نقول لي كيفاش القضيه. قلبي. المهم اختي الله يرحم ميمتك، انا كنت جد امك، الله يرحم ميمتك ويخلي لك وليداتك. انا كنقول لك وسيري اختي حيدي التنازل ولا داك الشيء، هذيك الشكايه، وانا غدا غنعتذر بصفة رسميه. غدا راه حيدت اختي هذاك سميتو الفيديوهات، ما بقى نجبد اختي حتى واحد، خليوني اختي هانيه. انا مريضه بالاعصاب باقا اختي، بغيت نسافر، لبست Dolce Gabbana عاد جاوني الحوايج وداك الشيء، و mon bébé d'amour هو من جهة ومي مسكينه تتفقص وصافي اختي. وانا باينة عليه السلام. سيري غدا عندهم عاوتاني المحكمه، غادي طقطق داك الشيء، وانا غدا غادي نخرج عاوتاني فيديو. غا سيري قولي صافي الله يسامح، وانا غدا غنخرج عاوتاني باعتراف وداك الشيء، ونكون قاد نخرج بالدره وداك الشيء، نلبس ونقاد وداك الشيء ونعتذر. يلا السلام عليكم البنات. المهم القضية حامضه.